السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. كل شخص عم يحضر الفيديو هلأ وهو بيحب السوشي بالعادة وبياكله برا من المطاعم أكيد بيعرف قديش السوشي طيب وقديش بيجي عبالنا كتير نعمله بالبيت ونحصل على نفس النتيجة. اليوم حنعمل أطيب سوشي بالبيت، حنغطي كل التفاصيل اللازمة لعمل السوشي، من الرز المخصص للسوشي وإذا فينا نستبدله بالرز المصري أو لا. حجرب معكم بالفيديو كمان وورجيكم النتيجة بآخر الفيديو. وحتى نعيش جو المطعم أكتر حنعمل الإدامامي بالبيت بطريقة سهلة وسريعة حتى يكون بالضبط مثل جو المطاعم. بهالفيديو حنغطي على كل المكونات اللازمة اللي بدنا نحطها جوات السوشي وكمان على السوشي من برا للتزيين. كل التفاصيل اللازمة وكل الخطوات حنغطيها بهيدا الفيديو، ما حنقص ولا نقطة أبدا. كله حيكون موجود عندكم، حتى بأي نهار بدكم تعملوا سوشي بالبيت دغري حتتحمسوا تقوموا تعملون بعد ما تحضروا هيدا الفيديو، وحتشوفوا انه هو هين بس بده تنظيم وتقسيم خطوات ويكون عنا الادوات اللازمة وبيطلع معنا اطيب سوشي بالبيت. حتكتشفوا بعد هيدا الفيديو انه صحي السوشي بس بدنا نعمله بالبيت بدنا نجيب له عدة مكونات ممكن ما تكون موجودة عنا بالمطبخ، بس قد ما كلفنا بالبيت حيعملنا كمية كتير كبيرة مقارنة باللي بنطلبها بالمطعم وبكلفة اقل من المطعم كمان. وبس تعملوا السوشي بإيديكم بالبيت حتكتشفوا انه تجربة عمل السوشي لحالها ممتعة قد اكل السوشي عن جد. انكم تعملوا بإيديكم، تزينوا بإيديكم، تحطوا الحشوات اللي انتو عبالكم اياها وتكتشفوا هالعالم الجديد اللي بيختلف عن مطبخنا. كتير حلوة التجربة، خاصة اذا عم تتشاركوها انتو وعائلتكم او انتو ورفقاتكم، حيكون شي جدا ممتع. وبعد هالمتعة هي كمان حتذوقوا شي كتير طيب. بحثت كتير ومش بحث عادي، كمان بحث من الكتب المتخصصة بالسوشي وبعمل السوشي بالتفاصيل يعني، حتى أفهم كيف ينعمل على الأصول، شو الأسرار حتى تطلع الطعم البارزة اللي مناكلها برا بالمطاعم، وكيف لاقي الصيغة يلي بدي أعملها بالبيت تكون بسيطة وسهلة تلاقوها هيك دغري سلسة ما تكون صعبة أبدا، وتتحمسوا إنكم دغري تعملوا السوشي. واللي اسا ما مجرب السوشي ولا مرة ومتردد يجربه هلأ لازم يتشجع بعد هيدا الفيديو لأنه حيعمله بإيديه ويشوف المكونات اللي حيحطها، وكتير إن شاء الله حتعجبه النتيجة. ما حطول أكتر من هيك، يلا نبلش ونشوف الفيديو. أول خطوة منبلش فيها هي تحضير الرز. عندي هون الرز المخصص للسوشي، بتكون حبته قصيرة وبيحتوي على كمية كبيرة من النشا، كرمال هيك بنستعمله للسوشي حتى بس يبرد عنا ما يكون مفرفط، تكون الحبات كلياتها مجمعة على بعضها وتلزق عنا ويتكون رول بسهولة. ورز السوشي بتلاقوه بالسوبر ماركات الكبيرة بالستاند اللي منلاقي فيه كمان مكونات المطابخ العالمية مثل المطبخ الياباني والمطبخ الصيني، اللي منلاقي فيه كمان الصويا صوص والنودلز وكتير مكونات تانية. منلاقي كتير أنواع رز، من بيناتهم الرز المخصص للسوشي. رز السوشي له طريقة عمل خاصة حنمشي فيها بالتفصيل حتى نحصل على أفضل نتيجة. أول شي بدنا نحطه بوعاء ونغمره بالمي، بدنا نحرك بإيدينا شوي الرز حتى يطلع النشا يلي جواته، بس ما بدنا ننقعه لفترة طويلة، بدنا نتركه بالمي بس 5 دقايق حتى ينزل شوية نشا، وبدنا نصفيه مباشرة من المي. المي مش سخنة، المي بحرارة الغرفة. نحنا ما بدنا نشد كتير على الرز لأنه حتشوفوا هلأ بالخطوات الجاية حنتركه ياخد وقته بأنه يتفتح وبأنه يقعد شوي بالمي بعدين نحنا عم نطبخه. هلأ صفيناه من المي، بدنا نتركه تقريبا 10 دقايق بس حتى شوي تتفتح الحبة من المي اللي نحنا غسلناه فيها وحطيناه شوي فيها، بتصير شوي بتتفتح كمان بتعطينا قوام أفضل. هلأ بعد مرور ال10 دقايق منحط الرز جوا الطنجرة لازم تكون مناسبة لحجم الرز، ما تكون كتير كبيرة عليها حتى يتناسب عنا ويستوي عنا بالوقت المطلوب ويعطينا نتيجة المطلوبة كمان. 3 أكواب من الرز اللي عم نستعملهم بدنا نحط لهم 3 أكواب وربع من المي بحرارة الغرفة مش ساخنة ولا باردة. بدنا نتركن هلأ 15 دقيقة بهيدي المي من دون أي نار من دون أي حرارة، منغطي عليهم ونتركن 15 دقيقة حتى الرز شوي يتفتح قبل الطبخ. وهلأ بهيدا الوقت بدنا نحضر خليط بينضاف على رز السوشي من بعد ما ينطبخ عنا، منحضره قبل بوقت حتى يبرد.
عندي هون خل الرز بيكون مكتوب عليه سوشي فينيجر أو رايس فينيجر. خل الرز بينضاف، بس قبل ما ينضاف بنضيف عليه سكر وملح. بدنا نحطهم على النار حتى يدوب السكر جوات الخل ويصير عنا الخليط جاهز، نتركه على جنب حتى يبرد، بعدين بنضيفه على الرز. عندي هون نصف كوب من خل الرز، بضيف عليه 4 ملاعق كبيرة من السكر بالإضافة لملعقة صغيرة من الملح. ملاعق السكر ما لازم تكون مليانة، ملاعق عادية ممسوحة. نخلط المكونات مع بعضها وعلى نار كتير خفيفة. هون في نقطة كتير مهمة، إذا غلي هيدا الخليط عنا بينتزع، ما لازم يغلي، لازم النار تكون كتير خفيفة. مجرد ما يبين عنا السكر عم يبلش يدوب منطفي النار مباشرة. هلأ منحطه على جنب ومنرجع للرز. عندي هون الرز بعد ما مرق 15 دقيقة، هلأ صار جاهز حتى نبلش الطبخ. طريقة طبخ رز السوشي اللي هلا حقلكن اياها هي اكيد مش انا اللي عملتها، هي طريقة متبعة لينعمل رز السوشي على الاصول. كرمال هيك لازم نمشي فيها خطوة خطوة وما نعدل فيها ابدا حتى نحصل على افضل نتيجة. هلا منضوي النار تكون الحرارة متوسطة، منخليها متوسطة لحتى يغلي عنا الرز. مجرد ما يغلي بدنا نقوي النار أكتر شوي حتى يزيد الغليان أكتر، من 3 ل4 دقايق حتى يبلش شوية بده يتشرب الرز المي. هون بلش يغلي عندي، هون بدنا نقوي النار مثل ما قلت. بلشنا بحرارة متوسطة، نرجع منقويها أول ما يغلي، بس نحس بلش شوي يتشرب مثل هلأ، بس تلاقوا هيك قدامكم صار. بدنا نخفف النار على الأخير ونتركه 10 ل 15 دقيقة حتى يتشرب المي بشكل كامل. أنا هلأ عم فتح مشان ورجيكم، بس انتو عم تطبخوا ما تفتحوا هالقد كرمال يضل عم يستوي عندكم بالشكل المطلوب. هون وصلنا للنقطة المطلوبة، شرب المي كلياتها عندي. هون بطفي النار على الأخير، بس ما دغري ببلش بالشغل فيه، بغطي عليه وبتركه كمان 15 دقيقة. هيك منضمن انه استوى بشكل كامل وعطانا النتيجة المطلوبة. هيك بنكون خلصنا خطوات الرز. خطوات الرز كتير مهمة نمشي عليها حتى ما يطلع معنا كتير مخبوص وما يطلع معنا كمان بنفس الوقت منه مستوي. بدنا يكون بالنص، بدنا يكون مستوي وكمان هيك متماسك على بعضه من دون خبصة قوية. هلأ بعد مرور الربع ساعة حطيته بوعاء كبير، لازم وعاء يكون سهل التحريك فيه. وعنا هون الملعقة الخشبية المخصصة لنقلب فيه رز السوشي، بس أكيد أي ملعقة متوفرة عنا بيمشي الحال. هلأ بدنا نبلش نضيف خليط خل الرز اللي عملناه على جنب، منضيفه دغري على الرز هو وسخن. ليش بدنا نضيفه هو وسخن؟ حتى دغري يبلش الرز يتشربه وتفصل الحبات شوي أكتر، تعطي هيك شكل ملمع وشكل حلو، ويصير الشغل بالرز تاع السوشي كمان أسهل. ما لازم خليط خل الرز اللي عملناه يكون كتير مالح، لأنه إحنا بعدين السوشي بدنا نغمسه بالصويا صوص اللي هي معروفة إنها مالحة، فالمكونات كلها بتعدل ملوحة بعضها. كمان كرمال هيك ما ضفنا بالأصل ملح على الرز، اكتفينا بس من خل الرز والملح اللي جواته. هلأ بدنا نتركهم مغطيين بشقفة تكون مبللة حتى ما ينشف عنا، ضروري جدا ما ينشف عنا رز السوشي. بنخليه مغطى بشقفة مبللة، ومجرد ما يبلش يصير بحرارة الغرفة ويكون سهل وبارد للشغل منبلش نشتغل فيه ونشكل رولات السوشي. وهلأ حنعمل تجربة سوا بالفيديو بالرز المصري. معروف الرز المصري أوفر بكتير من رز السوشي، بيشبهه بأنه حبته قصيرة وكمية النشا فيه كبيرة. وأنا هسه ولا مرة جربته بالسوشي إذا بيزبط أو لا، وإذا بيعطينا نفس النتيجة. فهلأ طالما عم بستعمل الرز الأصلي للسوشي، دغري حنقارنه مع الرز المصري. هعمله بنفس الطريقة اللي عملنا فيها الرز قبل، وأعطيكم رأيي فيها بآخر الفيديو إذا بتنفع أو لا حتى تتبعوها بالبيت. ولنعيش سوا جو المطعم كمان، جبت هيدا الكيس من الأدمامي. أنا عم جيب أغراض السوشي، قلت خليني أعمل هيك صحن مقبلات مثل ما كمان بيتقدم بالمطعم، بس منشيله من الكيس وبدنا ننزله بمي مغلية من 2 ل3 دقايق، ما أكتر من هيك لأنه بصير بيستوي زيادة عن اللزوم عنا. واكيد هو منه الزامي لعمل السوشي، هو منفصل عن الوصفة. انا بس حبيت هيك يكون اضافة، مثل فكرة اضافية في حال عندكم جامعة كمان وعبالكم تعملوا هيك كل شي من كل النواحي مثل المطعم، وتحسسوا ضيوفكم او عائلتكم انه عن جد قاعدين بالمطعم. وهلأ بعد ما نرفعه من المي منصفيه بشكل كامل من المي اللي فيه. فينا نقدمه ساخن مباشرة، وفينا نتركه حتى يصير بحرارة الغرفة ويتقدم. انتو بتصيروا بتقدموا بالطريقة اللي انتو بتحبوها بالحرارة اللي بترغبوها. وعلى الوجه من فوق منحط عليه ملح خشن.
هلأ بقى صار لازم ننتقل حتى نحكي عن الأسماك اللي بدنا نستخدمها جوا السوشي. عندي هون شرائح السالمون المدخنة. هون الشرائح حاستخدم أغلبيتهم للتزيين من برا الرولات، بس بدنا نلفهم، وطبعا فيكن تستخدمون جوا السوشي. وهلأ المكون التاني هن أصابع الكراب، مكون أساسي بعمل السوشي. بالمطاعم كتير منلاقي الرولات بقلب الكراب حتى بيكون مخلط مع السالمون جوا الرولات. تكلفته أقل من السالمون بكتير، ففيكن تكتروا القطع اللي فيها كراب، بيطلع معكن عدد أكبر، وكمان الطعم كتير لذيذ. أهم شي جيبوا نوعية جيدة حتى تطلع معكن طعمة طيبة بالسوشي. أصابع الكراب تستخدم جوا السوشي وكمان كزينة من فوق. هلأ المكون الثالث كمان سالمون مدخن، بس مش شرائح مثل اللي شفناه أول الشي. هون فيليه كامل حتى نحن نتحكم بتقطيعه، نقطعه بالشكل اللي منرغبه ونحطه جوا السوشي. وأكيد فيكن تجيبوا السالمون من المسمكة دغري طازة وتشتغلوا فيه. أنا هون عم ورجيكم البدائل السهلة دغري اللي بتلاقوها بالسوبر ماركت، وانتو بتختاروا حسب الرغبة طبعا. واخر شي كمان حجهز شوية قريدس، كمان كيس جاهز مفرز. القريدس يلي بيكون مطبوخ منحطه على السلطات، حقلي بس بشوية زبدة ورشله رشة ملح خفيفة، وبصير جاهز عنا ومنخليه على جنب. بيكون بارد بحرارة الغرفة يعني، بس بدنا نحطه على السوشي. كمان كتير بيضيف لنا لمسة حلوة، بيعطينا طعمة طيبة، وكمان فينا نزين فيه السوشي من فوق. هلأ حننتقل للمكونات يلي بتنحط جوا السوشي أو جنب السوشي بالمطاعم. عنا هون شرائح الزنجبيل. حقلكن عن كل مكون إذا هو اختياري أو إلزامي. شرائح الزنجبيل هي اختيارية، منها أساسية بتنحط جنب السوشي حسب إذا أنتو بتحبوها أو لا. تاني مكون هو الوسابي بيست أو معجون الوسابي، هو أساسي للسوشي. لازم يكون عنا إياه لأنه بدنا نحطه جوا الرولات، مش مثل ما كتير منا بيفكر إنه هو بس من برا. بنحطه بكمية كتير قليلة جوا الرولات، بيعطينا طعم كتير طيب. متوفر بهيدا الشكل. والشكل السهل التاني هو بودرة بتنخلط بالمي. هلا السالمون يلي بدنا نشتغل فيه ورجيتكم انا فيليه السالمون الكامل. هيدا بدنا نقطعه حتى نحن نحطه جوا السوشي، بنقطعه بالشرائح والشكل اللي نحن بنرغبه. ما بدنا شرائح كتير كتير سميكة، بدنا اياها نوعا ما تناسب انه يكون عنا رول. يعني بنعملها اصابع بهيدا الشكل. فينا نتحكم بالسماكة، فيها تكون اصابع سميكة، فيها تكون ارق من هيك. حتى فيكم تستعملوا الشرائح جوا السوشي يلي متوفر عندكم تستخدموه. وهيك منقطع كل التقطيعات اللي لازمتنا ومنجهزهم قبل بوقت. عملت هون الشرائح السميكة والشرائح الأرفع، وكمان هيك شرائح رفيعة على جنب حتى على التزيين من فوق. منخلص تقطيع ومباشرة منحطهم بالبراد. لازم تضل اللحوم مبردة كل الوقت، ما لازم تكون بحرارة الغرفة لوقت طويل. هلأ هون علبة الشرائح اللي ورجيتكن اياها. هول الشرائح بدنا نستعملهم للتزيين من فوق. مثل ما قلت لكم كمان فيكم تستعملوها انتو اللي بدكن اياه، فيكم كمان للسوشي من جوا مش بس لفوق. هالنوعين السالمون اللي ورجيتكن اياهم دغري جاهزين ان نشتغل فيهم، ما بدهم شي، مشيول من عنهم الجلدة ومشيول منهم الحسك كمان، فدغري جاهزين ان نشتغل فيهم. هيدي ايجابيتهم، كرمال هيك انا صورت لكم اياهم، كرمال ورجيكم الشي السهل حتى تعملوه بالبيت. هيك جهزت الشرائح، فصلتها بالنايلون كرمال ما تلزق على بعضها. وهلا علينا نجهز اصابع الكراب. اول شكل بدنا اياه هو ان نقطع الاصابع لاصابع ارفع واصغر حتى نحطها كحشوة جوا رولات السوشي. تاني شكل هو نفس الشي بأصابع الكراب، من دون ما نقطعهم بالسكين، بإيدينا بنفرطهم لأصابع كتير رفيعة، شرائح صغيرة. كمان هيدي بدنا نحطها جوا السوشي، فبيختلف الشكل بالتقطيع. وكمان هيك بالمذاق، شي بيكون حبات ماسكة على بعضها وشي بيكون مفرفط. الشكل الثالث اللي بدنا اياه هو للزينة من فوق. بعد ما عملنا شرائح رفيعة بإيدينا، بدنا نعمله بهيدا الشكل حتى يصير قطع صغيرة منا طويلة. وكمان فينا نعملها ردة هيك خفيفة بالسكين. هيدول بنخلطهم بملعقة صغيرة من المايونيز، فبيصيروا بيجمعوا على بعضهم. منزين فيهم السوشي من فوق، بيطلع معنا مثل المطاعم بالضبط. وهيك جهزت الأشكال كلياتها بصحن واحد. وهلأ علينا نفوتن على البراد ومنطلعن بس بدنا نشتغل فيهم. ولأنه رز السوشي كتير بيلزق بالإيدين، لنتجنب هيدا الشي لازم نخلي عنا وعاء من المي نخلط فيه شوية من خل الرز ونخليه على جنب حتى نبلل إيدينا فيه وما يلزق الرز. من المكونات اللي بحبها بالسوشي هي الجبنة الكريمية. يلي بياكل سوشي بالعادة بيلاحظ وجود جبنة الفيلادلفيا ببعض رولات السوشي. فينا نستعمل جبنة الفيلادلفيا، وفينا أي جبنة كريمية مش جبنة مثلثات مالحة.
وهلأ حتى نلف السوشي عنا هون الرول المخصصة لنلف فيها السوشي، حتى هيدي كمان موجودة بالستاند بالسوبر ماركت يلي حكينا عليه قبل، بتلاقوها بالسوبر ماركت الكبيرة. في حال مش موجودة فينا نلاقي هيك بديل عنا بالبيت بنلف معنا بسهولة. هلأ بس بدنا نشتغل عليها ما نتركها مثل ما هي هيك، بدنا نغلفها بالنايلون اللاصق أو البلاستيك راب كرمال ما يفوت الأكل بالطرف اللي شايفينهم هون ويصير يعذبنا بين الرول والتانية. هيك بنضمن انه تضل نظيفة وكتير اسهل علينا بالشغل وما بتلزق كمان. ننتقل هلأ على المايونيز. المايونيز كمان بيفوت باستخدام السوشي. هلأ طبعا في تفاصيل كتيرة بالمايونيز بس نحن حنمشي بالسهل دغري. عنا هون حنستعمل أول نوع سادة مثل ما هو، تاني نوع حضيف له صوص حر مع شوية حامض ما منكتر ومنخلطهم. هول كمان ببعض الرولات حسب الرغبة منحط منهم. هلأ بتشوفوا كيف بس بدنا نحطهم بالرول كتير بيضيفوا طعمة طيبة. وهون عنا سوشي نوري أو أوراق النوري، هن أساسيين بالسوشي حتى نشتغل عليهم مد الرز ونحط الحشوات اللي بدنا ياهن ونلف الرولات. هو مكون أساسي لازم يكون متوفر عنا. والنوري مثله مثل باقي المكونات اللي حكينا عنها قبل منلاقيها بالسوبر ماركت الكبيرة، مثل ما قلنا بنفس الستاند اللي حكيت عنه، الستاند اللي فيه المكونات الأكلات اليابانية، حتى الأدوات يلي بتلزم لنا بهيدا المطبخ منلاقيها بهيدا الستاند، يعني كلياته بيكون مع بعضه بستاند واحد. وهلأ بدنا ننتقل للخضار والفواكه اللي بدنا نستخدمها بالسوشي. عنا هون الخيار والجزر مقطعين شرايح رفيعة، والخيار منشيل منه البذر يلي بيكون من فوق قد ما فينا. عنا هون شرائح مانجو كمان حتى نحطها جوا السوشي. وعنا كمان الافوكادو والمانجو كمان كتير بيلبقوا للسوشي. هلأ بعد ما جهزنا كل شي صار لازم نعمل السوشي. منبلش نحط شرائح النوري على الرول اللي عنا ياها، الوجه الخشن بيكون لعنا والوجه الناعم بيكون للجهة التانية. منخلي ايدينا دايما مرطبين بشوية مي، ما تخافوا ما حيأثر المي ابدا، دغري حيمتصوا الرز مش هي ما يلزق الرز بايدينا. منشيل كمشة مثل ما شفتوا هيك بول صغيرة بالايد، منشيلها ومنمدها على ورق النوري. ما بدنا نوصل للحرف الاخير مثل ما شايفين عم بتركوا فاضي. ليه بنتركوا فاضي؟ كرمال بس بدنا نطبقهم على بعضهم تسكر ويلزقوا، ما يكون الرز طالع لبرا. دغري على النظر ببين عليكم قديش كمية رز كافية لكل نوري. هي هيك كمشة بالايد وبتزيدوا شوي شوي اذا بدكن. بنحط شوية وسابي على الرول اللي عنا اياها، ما منكتر بس هيك شوي مثل ما شايفين، بتعطي هيك طعم كتير خفيفة يا دوب تبين. ومن فوقها شوية مايونيز. المايونيز كمان ما منكتر لان نحنا حنلف رول ما بدنا اياه يطلع كتير لبرا. وكمان هلأ من فوقها ححط شرائح الجزر والخيار واصابع الكراب. كل الحشوات يلي بدنا نحطها بدها تكون بنص ورقة النوري لتحت شوي لعنا، يعني مش بالنص تماما، بدها تكون رايحة لعنا شوية أكتر. منبلش هيك بأول طاجة أو أول برمة عنا، ومنفرغ الهواء مثل ما شايفين عم شد من الناحية التانية، بصير بيتشكل عنا أول جزء من الرول. منكمل شوي هيك، حكمل شوي بإيدي ارجع بعدين كملها على الرول تشدها أكتر. جربوا بأول قطعة وبعدين كملوا، حتلاقوها كتير سهلة، بس هيك أول قطعة شوية لتشوفوا كيف تنلف معكم وتشوفوا كيف بتسكر وبتطبق كلياتها على بعضها، وحتلاقوا بعدين الباقي الشغل كله هين والرولات عم تكرج ورا بعضها. شايفين كيف تشكلت عنا؟ دغري النوري بيلزق على بعضه، كرمال هيك قلتلكم اتركوا فراغ كرمال يلزق على بعضه ما يكون فيه هيك رز طالع لبرا. وكمان بالمطاعم منلاقي رولات كبيرة ورولات صغيرة. الرولات الصغيرة بتكون بنص ورقة نوري، ما بتكون بورقة نوري كاملة، نقسمها بالنص اما بالايد او مقص مخصص للمطبخ. منبلل ايدينا بالمي ومنمد الرز مثل ما مديناه قبل. هوني هيدي من دون اي اسماك، بس جزر وخيار. دايما بالمطاعم بتلاقوا نوع ما بقلبوا اي اسماك، بقلبوا بس خضار او فواكه يلي ما بيحبوا ياكلوا سمك ناي، هيك بيكون بيرضي كل الاذواق. دايما اعملوا اذا جاي لعندكم ضيوف اعملوا رول او رولتين هيك من دون اسماك، يلي ما بيحب بصير بياكل منهم، هيك بتكونوا نوعتوا بين كل الانواع. النوع التاني للسوشي اللي بدنا نعمله، منحط شوية رز على النوري مثل ما بنمده قبل، بس ما بنترك فراغ هون، ما في داعي. بدنا نقلبها على الجهة التانية. هيدا النوع هو اللي بيكون الرز من برا يلي منشوفه بالمطاعم. هيدا كمان نوع كتير حلو، فينا نزين عليه كتير ونعمل فيه كتير اشكال حلوة. كمية الرز مثل ما قلنا على النظر بتبين علينا، بس بدنا نحط الرز من برا بنستعمل شوية رز أكتر لأنه في عنا الأطراف منسكرون. حطيت شوية مايونيز، قطع السالمون السميكة، وشوية أفوكادو،
وححط شوية وسابي لأني نسيت حطه بالأول، مش كرمال شي إنه هلأ أنا عم حطه فوق. بنحط كمان شوي، في حال انتو ما بتحبوا الوسابي أكيد فيكم تستغنوا عنه برولات السوشي، بس إذا ما انكم مجربينه حطوا شوي صغير كتير بضيف طعمة طيبة. وححط جبنة الكريمية بهيدا الشكل، أنا بكتر منها لأنه كتير كتير بحبها جوا السوشي، عن جد تعطي طعمة كتير طيبة، خاصة بعدين بس نغمس قطع السوشي تكون هيك باردة بالصويا صوص وبقلبها جبنة، بحس هيك مزيج كتير بيكون طيب. نشتغل شوي شوي، بنكبس أول كبسة بس هيك نلاقيها كمشت على بعضها، شايفين كيف؟ بنرجع منكمل على التانية دغري، هي لحالها بتلاقوها عم تلزق ويمشي حالها وتكون شكل رول. آخر شي بنضغط بهيدا الشكل، شايفين كيف عم بضغط على الجهة التانية كرمال نفرغ الهواء وكرمال يكون عنا شكل رول متماسك منه فارط من جوا. وهيك بنكون عملنا نوعين، نوع الرز من برا ونوع نوري من برا، هيك انتو بتصيروا بتعملوا اللي بدكن اياه على الانواع اللي بترغبوها. هلا حنكمل، هلا كمان هيدي حاعمل الرز من برا، كمان في شكل بنعمله بنحط الرز من برا وبنحط عليه سمسم. هلا ححط شوي كرمال ميز شكل انا وعم قطعهم، بس كمان بعدين على التقطيع بنضيف اصلا سمسم اكتر حتى نغلفها بشكل كامل. وحقلبها مثل ما قلبت اللي قبلها، ومثل ما كمان ورجيتكم قبل هون، بس بدنا نخلي الرز من برا، ما بنترك فراغ، ما في داعي ما بنترك فراغ مثل قبل. هون حطيت بقلبها مايونيز وحطيت سالمون الشرائح الأرفع شوي مع المانجو والأفوكادو، كتير بيلبقوا مع بعضهم بالطعمة وكتير لذيذين سوا. بلشنا من النص ونزول شوي لتحت، وهي على النظر ببين عليكم امتى مناسب انه نحطها هيك بالنص لتحت شوي، ما بدنا لأكتر لفوق كرمال تنلف معنا رول بسهولة. منلفها هيك بهيدا الشكل ونحطها على جنب، ودغري بتصير جاهزة للتقطيع حتى نقدمها. هيدي الرول حطيت فيها شوية وسابي، حنحط جزر خيار وقريدس، فيكن تحطوا مثل ما قلنا اي مكونات انتو بترغبوها بتحسوها لابقة مع بعضها. هيدي طالما الرز من جوا بدنا نلفها هيك والرز مش من برا، بنترك فراغ اخر شي مثل ما شايفين حتى يطبقوا على بعضهم بسهولة. وهلأ شفتوا قبل الرز المخصص للسوشي كيف عملنا فيه الرولات قبل، هلأ بدنا نقارن سوا ونشوف الرز المصري كيف حنعمل فيه الرول وشو النتيجة اللي حيعطينا اياها. طبعا مثل الرز المخصص للسوشي ايدينا مرطبين بالمي دايما، منشيل كرة بايدينا ومنمدها ومنزيد في حال احتجنا ان نزيد اكتر. عملته بنفس الطريقة بنفس التفاصيل كلها اللي حكيناها عن رز السوشي، عملت الرز المصري بنفس الطريقة. وصراحة هلأ بالمد على ورق النوري كتير حسيته حلو، ما عذبني أبدا بالمد، نفس التلزيق على الإيدين مثل رز السوشي ونفس التماسك كمان، كتير حسيته عملي وهيك سهل بالشغل منه صعب. حطيت مايونيز، سالمون شرائح الكراب أو أصابع الكراب مع المانجو ومع جبنة كمان، يعني حتى كترت حشوة جواته، يعني مش انه تساهلنا معه شوي اكتر حتى يطلع احلى، لا كترت حشوة منيح جواته. وكمان اللف معي بسهولة وطبق على بعضه وعمل شكل الرول مثله مثل الرز المخصص للسوشي. وهيك منكبسها أكتر، في حال حسينا من جهة بدها كبس أكتر من جهة فمنكبسهم كلياتهم حتى يصيروا متساويين قد ما فينا. شايفين كيف داعم الحشو جواتها لدرجة طالعة لبرا، يعني دللتها منيح، ومع هيك ضلت كامشة على بعضها وعاطية قوام ممتاز. هون كمان بالرز المصري حاعمل وحدة صغرورة مثل ما عملناها أول شي قبل بنص ورقة نوري، هحط وسابي كمان ومده بهيدا الشكل، ونحط عليها كراب، يعني هيك شي خفيف وبسيطة حشوتها. الورقة اللي بدها تكون بالنص مثل ما قلنا قبل ما منكتر لها حشوة كرمال تسكر معنا، ما بتحمل حشوة كتير. فكتطبيق باللف وكأنه نعمل رولات، كان الرز المصري عن جد ممتاز وكتير بنصحكم فيه. بيبقى علينا بس الطعمة حتى ننصح فيه بشكل كامل، هلأ بس نقطعه وندوقه بعطيكم كمان رأيي فيه بالطعمة. هلأ كمان للتزيين عنا الكافيار بنحط على السوشي من فوق بالمطاعم، بس منه مكون أساسي أبدا بالبيت لأنه كمان مكلف، فأنا بس عم ورجيه لأنه بدي أغطي على كل المكونات، مثل ما قلت ما في داعي تجيبوه إذا أنتم ما بدكن إياه. السالمون والكراب يلي عنا ياهن شرائح رفيعة منضيف لهم شوية مايونيز، ساعتها هيك بيجمدوا على بعضهم بصيروا متماسكين وبيتزينوا فيهم قطع السوشي من فوق، كثير بيعملوا إضافة حلوة. وهلأ لتزيين الرولات كمان عنا شرائح مانجو لازم تكون كتير رفيعة حتى نزين الرولات من برا، بيعطينا كمان لون وطعم كتير حلوة بالضبط مثل شكل المطاعم كيف بيزينوا الرولات. والافوكادو كمان نفس الشي، بس عصرت شوية عصرة حامض عليه حتى ما يسود انا وعم بشتغل. وكمان شرائح السلمون اللي عملناهم من قبل هون جهزتهم بصحن حتى دغري يكونوا جاهزين ان نزين فيهم.
منخلي معنا كمان سمسم في حال عبالنا نعمل رول السمسم من برا. السمسم كمان كتير بيطلع طيب، والسمسم هون محمص. كمان القريدس اللي قليناه كمان منخلي على جنب شوي حتى نزين فيه من فوق. الزينة كتير بتعطي شكل حلو، بتغير لنا كل شي بالسوشي. وشوية بصل أخضر كمان هيك مقطع قطع صغيرة كمان للزينة من فوق. منبلش نقطع القطع أول شي بالنص، بعد ما نقطعهم بالنص منصير منقطع باقي القطع اللي بدنا إياها. شايفين كيف شكلهم حلو؟ هيدي الرول يلي عملنا فيها الرز المصري اللي كانت كراب بس لحالها. شايفين ما أحلاها؟ جدا رائعة، يعني طالع الرز متماسك بس قطعناها متماسكة على بعضها. كمان هيدي بالرز المصري. شايفين كيف التقطيع سهل، ما عم يعذبنا أبدا، عم يطلع كتير حلو. نتيجة عن جد كتير حلوة بالرز المصري، أنا كتير عجبتني. وكتكلفة كمان كتير حتعجبكم، إنه التكلفة كتير أقل من الرز المخصص للسوشي. في نقطة كتير مهمة هون، بس بدنا نقطع الرولات تاعون السوشي لازم السكينة دايما مبللة مي. دايما دايما كيف ايدينا قبل كانت مبللة مي دايما نحن عم نشتغل، هون اذا ما بللنا السكينة مي بين كل رول والتانية بتصير بتلزق بالرز وما بيصير بيعذبنا كتير نحن عم نقص. كرمال هيك بين كل كم تقطيعة بس نحس بلش بده يلزق منصير مننزلها بشوية مي منخليهم جنبنا على جنب، ومنكمل تقطيع بيتقطع طبيعي. وكمان فيكن يكون عندكن قماشة مبللة مي بتصيروا بتمسحوا فيها السكينة دغري، يعني انتو بتختاروا الطريقة اللي اريح لكم. هلا اول رول بدنا نزينها بشرائح المانجو، شايفين شو بتعطينا لون حلو، وكمان بتخلي الطعم يقوى عنا اكتر. منحط عليها النايلون اللاصق، هو بكفي بس من فوق، بس انا هيدي بدي اضغطها شوية اكتر حتى تاخد شكل هيك مضغوط اكتر معي. وبدنا نقطعه ودغري بيصير النايلون بيفصل على التقطيع، يعني ما بيتفتت معنا، ما تاكلوا هم، بيصير بيفصل على عدد القطع اللي عم نعملها. وهلأ الطريقة التانية اللي ححط عليها النايلون هي عملية اكتر، بانه نحطه بس من فوق بيصير كله بيفصل قطعة واحدة، يعني بيصير اسهل علينا بالتقطيع. شايفين كيف قطع السوشي هون شو حلوة؟ بس نغلفها من برا بتتغير عنا القطعة كليا، شكلها كله بيتغير. يعني شوية تعب زيادة بس بيخلي عنا شكل السوشي عن جد عن جد كأنه هيك جاهز، وكمان أحلى لأنه إحنا عم نعمله بإيدينا. الرول التانية منحط عليها السالمون. الرولات يلي بدنا نغلفها من برا هيك بهيدا الشكل يفضل يكون الرز هو اللي من برا، كرمال السالمون او الافوكادو او المانجو او اي شي عم نحطه بنحط بيصير على الرز وبيتقطع معنا بيطلع شكله كتير حلو. شايفين ليش قلت لكم انه انا حطيت البدائل اللي سهله؟ لانه اللي ورجيتكم يا الشرائح الرفيعه هيك جاهز دغري هو رفيع، بتصيروا انتم ما بتتعذبوا تقطعوا قطع رفيعه وتكون السمكات مختلفه. طالما اول مره بدكم تجربوا سوشي بالبيت بدنا شي سهل يكون هيك عملي ومنه كتير معقد علينا، كرمال نتشجع انه نجربه. هون حطيت ورق النايلون اللاصق او البلاستيك راب من فوق كرمال يكمشوا على بعضهم اضغطهم ويلزقوا على رول السوشي، وما نقطع بتصير بتنشال عنا كلياتها شقفة واحدة مثل ما شايفين. نقطة تانية مهمة، لازم السكينة اللي عم نستعملها بتقطيع السوشي تكون كتير حادة، لازم تكون حادة كرمال يتقطعوا معنا بدغري. إذا ما كانت حادة بدها تصير تتفرفط القطع ويعطينا أشكال منها حلوة، يعني ديعان التعب إذا ما كان في سكينة حادة دغري تسهل علينا الشغل. ومثل ما قلنا لازم تكون مبللة مي حتى ما تلزق بالرز. وهيدي الرول اللي عملنا فيها سمسم قبل زدنا عليها سمسم اكتر حتى تغلف بشكل كامل. شايفين شكلها شو حلو؟ شكلها بشهي، انا كتير بحب السوشي بس هيك يكون مزين واشكال مختلفة وكل رول مختلفة عن التانية، تحسوا هيك بيشتغل الابداع بالتزيين. وحتى هيك النفس الحلو، يعني بتطلعوا شو عندكم هيك، شو عبالكم تزينوا، شو عبالكم هيك تحطوا مكونات مع بعضها، تصيروا انتوا بتخترعوا مكونات انتوا بتحسوها هيك لابقة مع بعضها وبتذوقوها. كتير حلوة تجربة عمل السوشي بالبيت، عن جد كتير بنصحكم انكم تجربوها. وهيدي رول الافوكادو. الافوكادو مثل ما كلنا بنعرف بيسود بحرارة الغرفة، كرمال هيك بده يكون مبرد، وانا عصرت عليه شوية عصرة حامض هو مبرد كرمال هيك احتفظ فيه لوقت اكتر. وما بنحضره قبل بوقت كتير، بنحضره دغري مباشرة قبل ما بدنا نبلش نشكل الرولات كرمال يضل محافظ على لونه، ودغري مباشرة من التقطيع على التقديم. جبت هول السوشي بوت كمان او سفينة السوشي اللي بتستخدم كمان بالمطاعم، هيك بنشوف هيدا الشكل دايما بالمطاعم، فانا دايما بحب انه ليش بس بالمطاعم، نحنا كمان بالبيتنا نعمل شي هيك بنحبه. في حال ما متوفرة عنا السفينة، اي هيك شي خشبي حلو بيطلع كتير حلو على السوشي. كمان مطاعم بتقدم على الواح الخشب بهيدا الشكل، بنصفهم جنب بعضهم. والكافيار اللي ورجيتكم اياه قبل بتحطوه هيك فوق للزينة. في حال منه متوفر عنا مثل ما قلت لكم ابدا ابدا ما في داعي انكم تجيبوه تتكلفوا عليه، في حال عبالكم تخففوا تكلفة.
منزين بكل المكونات اللي ورجيتكم اياها قبل حسب الرغبة. انتو شو الرول اللي بتحسوا عبالكم تحطوا عليها، بتحطوا شوية سالمون، شوية قريدس، بتنوعوا من كل المكونات. وبالنسبة للرز المصري، إذا حطيتوه قدام شخص منه عارف وحدة رول رز مصري وحدة رول رز مخصص للسوشي، مع كل هالنكهات وهالزينة والأشياء اللي حطيناها، ما كتير حيلاحظ فرق. يعني تقريبا فيكم تقولوا عطى نفس النتيجة. نتيجة كتير حلوة وعملية. لحالها ممكن يلقطها إذا ضاق الرز لحاله، بس مع المكونات الكتيرة اللي عم نحطها ومع الزينة بتفوت النكهات ببعضها، وكتير عملي بالشغل، مثل ما قلنا كمان أوفر علينا. يعني كخلاصة، في حال عبالكم تستخدموا الرز المصري بالسوشي، بنصحكم انكم تستخدموه بنفس الطريقة اللي ذكرتها بالفيديو للرز المخصص للسوشي. وطبعا السوشي ما بيكمل من دون الصويا صوص، مثل ما بيتقدم بالمطاعم بالضبط. بس نخلي السوشي ونقطعه، بدنا نغمسه بالصويا صوص. هي نوعين، بيجي نوع بيكون مالح ونوع اقل ملوحة، بتختاروا النوع اللي بدكن اياه. حتى فيكن تخلطوا بين النوعين، وبنصحكم تبردوه. كل ما كان هيك بارد كل ما اطيب. واجمالا كل شي بالسوشي بس يكون ابرد بيكون اطيب. وطالما السوشي بيحتوي على اللحوم النية، لازم ننتبه على معايير سلامة الأكل. لازم نخلي اللحوم كلها مبردة، ما منطلعها إلا بس بدنا نشتغل فيها. بس نعمل الرول ما بنتركها بحرارة الغرفة، منقطعها مثل المطاعم، منقطعها مباشرة على التقديم، ما بنترك شي بحرارة الغرفة لوقت طويل. بدنا نعمل كل شي على الأصول، من الطعمة لحتى كمان سلامتنا وصحتنا وصحة عائلتنا. كرمال هيك مثل ما قلت ننتبه على هالنقطة منيح. حتى أنا الخضار والفواكه وكل شي خليته مبرد، يعني أصلا هن أطيب باردين، فخلوهم مبردين. بس بدكم تشتغلوا فيهم وتشكلوا كل رول، بتطلعوا الغراض اللي لازمتلكم، بتشكلوها، بتقطعوها، وبتقدموها دغري. على قد ما الفيديو متعب وطويل، على قد ما انبسطت انا وعم صوره، لانه عارفه انكم بس تشوفوه ان شاء الله كتير حتنبسطوا فيه. كتير بحب بس نعمل اشياء بالبيت. بالعاده بنقول انه لا، ممكن تكون صعبه وما بتنعمل الا بالمطاعم. بحب نحن نعملها بالبيت، ونعملها كمان اطيب، ونعملها بنفس حلو، ونحن مبسوطين لعائلتنا وللي منحبهم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. هيك بنكون وصلنا لنهايه الوصفه. بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رايكم فيها، وتقولوا لي كيف كانت التجربه. وان شاء الله تكون تجربه ممتعه لإلكم. صحتين وهنا.